السلام عليكم. اليوم ما شاء الله غادي نبداو نعطيو واحد الانتروداكسيون على لو بيك سي اف 84. لو بيك هاد الكلمه هادي هي الاختصار ديال واحد الكلمات اللي هي بي كتعني بروغرامابل، اي انترفاس، اي سي كونترولر. هو عبارة على واحد نقول واحد الميكرو كنترولور برودوي بار لا سوسيتي ميكروشيب، يعني واحد الشركة سميتها ميكروشيب، هي اللي كتصنع لنا هاد لي بيك هاد لي نوع. كاين بزاف ديال لي تيب ديال هاد. هو يتم واحد الكومبوزون، يتم واحد كومبوزون كي regroupe dans une même boîte tous les éléments vitaux du système. يعني هو عبارة على واحد البواطة فيها كاع العناصر الاساسيه ديال واحد السيستيم اللي كان باش يمكننا نقولوا عليه واحد سيستيم بروغرامابل. بحال مثلا السي بي او، فيه الميكرو بروسيسور، فيه دي رام، فيه روم، فيه بزاف ديال الحوايج اللي كيخلونا نقولوا بان هذا لو سيستيم هذا ولا هاد الكومبوزون هاد البيك هو واحد السيستيم بروغرامابل. ندوزو دابا لاركتيكتور ديال البيك سي اف 84 نبداو لورغانيزاسيون اكسترن. دابا كما كتشوفوا هنايا عندنا البيك هو واحد البواط. نورمالمون كتكون هاد البواط هادي كتكون نوار، هاد لابواط كتكون نوار. في الانتيريور ديالها شنو كاين هادشي اللي قلنا هنايا. كاين سي بي او، كاين رام، كاين روم، كاين دي بيريفيري، كاين بزاف ديال لي كومبوزون الانتيريور ديالها. وفي هنا كنلاحظوا عندنا دي سورتي. عندنا هاد لي با، عندنا با 1 2 3 حتى دابا هنايا. ملي كنبداو نحسبو. دابا هذا هو البروبليم، هو كيفاش كيمكننا نحسبو. حيت ملي كيجي مثلا في ليكزارسيس كيعطيونا واحد البروغرام، كيقولنا مثلا البور مثلا A0 مثلا هذا خصو هو اللي يسني. ما كنعرفوش اننا منين غادي نبداو نحسبو. الطريقه سهله. الطريقه انك كتجي لهاد اللعيبه، كتكون بحال ما كتشد البيك، كتشوف فين كاينه هاد اللعيبه بحال ما هكا، كتحطها على الشمال ديالك. وكتشوف واحد النقيطه كتكون هنا، كتحطها على واحد الشمال، تحطها على الشمال ديالك، وكتبدا تحسب. هذا من هنا كنبداو نحسبوا واحد، ماشي من الفوق، من التحت كنبداو نحسبوا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة حتى ملي كنوصلوا لهنا. ماشي كنبداو نعاودو نحسبوا من هنا، راه كنوصلوا لهنا كنكملوا هنا. يعني ملي كنبداو نوصلوا لهنا كنبداو نحسبوا من هنا، وعاوتاني هنايا كنبقاو غاديين حتى ل 18. يعني هو واحد الكومبوزون فيه 18 ديال الرجلين. كما قلنا هو الميكرو بروسيسور est un circuit intégré de 18 ديال لي بروش. دونك هاد لي برونش هادو نحاولو حيت هنا كما كتلاحظوا عندنا لي بور A، لي بور B، لي ام كلير، لي في سي سي. دونك هنا عندنا واحد لي بروش هو في سي سي اي في دي دي. هاد لي بروش هادو ساهلين يدير لاليمونطاسيون. دابا هنا كنشدو في سي سي كنربطوها بزيرو، وهنايا في اس اس كنعطيوها زيرو، و في دي دي كنعطيوها واحد 5 فولت. غالبا هما كيتاليمونطاو ب 5 فولت. هاد لي ميكرو كونترولور كيتاليمونطاو ب 5 فولت. دونك نكملو. وعندنا واحد لوسيل 1، لوسيل 2، لي برونش دو سيركوي، لو سيركوي اورلوج. دابا هذا كنجيو لهنا، كنجيو كنجيو ها هما هنا وهنا. دابا هنا كنربطو واحد لورلوج اكسترن ديالنا، وراه مازال غادي نخصصولو واحد البارتي ديالو. كيفاش لي تيب ديال اللي كاينين لورلوج اكسترن، كاين انترن، كاين باز ديال
كوارت، كاين اباز ديال ليغسيك، المهم كاين بزاف ديال. دابا غير باش نحدو هاد لي بغوش اللي صالحين. دابا هاد لا بغوش هادي هي اللي كتدخل لينا واحد لوغلوج، واحد السينيال كيكون سو فورم، ديال 0 1 0 1 0. هي غادية بحال هكا، هنايا 0 هنايا 1 0 1 0. دابا هداك السينيال كندخلوه هنا. عندنا واحد لي بور ا و لي بور بي. اللي خصكم تعرفوه هو ان لي بور ا كيكون من ا 0 حتى ل ا 4، يعني 5 entrées sorties de port. عندنا بالنسبة ل ار بي، لي بور بي، عندنا من 0 حتى ل 7، يعني نورمال كنقولو 8 entrées sorties، حيت حنا اللي كنكونفيغيروهم. هادشي خصكم تردوا البال، هادشي هاد لي نومبر هادو، حيت راه كاين بعض المرات كيعطيونا واحد ليكزيرسيس كيقولنا مثلا نحتاجو مثلا 5 ديال لي نومبر وجوج انتيريبتور. نورمالمون 5 ديال لي لومب، انت عندك 5 ديال لي لومب، 5 ديال لي لومب، عندك 5 ديال لي لومب وجوج ديال لي زانتيريبتور. يعني هنا شحال ولاو عندنا؟ راه ولات عندنا شحال؟ راه 7 ديال لي بور اللي خصني نخدم. يعني راه ميمكنليش ملي نكون كنمشي ندير البروغراماسيون ديالي في لاسومبلور، راه ميمكنليش نختار انا بور ا، غنختار بور بي لانه هو فيه 8. دونك هنايا ننتقلوا للامكلير. الامكلير هو واحد البوطون بحال كتقول كترجعو للزيرو. مثلا هو كان كيدير واحد الحاجه اللي كان عليه بحال كان فورماتي، بحال كان فلاشي، بحال المهم واحد البوطون اللي خاص غير الفلاشات ديالو. وكاين حتى هو عنده ديمونتاج ديالو، غنطرقوا له ان شاء الله في الفيديو اللي جايين، نطرقوا كيفاش كنبرونشيوه وكيفاش الطريقه ديالو. بزاف ديال عندنا هنايا تي اوكلوك تي اوك هنايا عندنا هو واحد لونطري دورلوج اكسترن دو تايمر. هذا كاين هنا، هذا كيكون الا لاحظتوا راه مرتبط مع لو ار، مرتبط مع البور A4. يعني هذا راه واحد الوقيته راه كان عندك هاد الكلوك هذا، وعندك هاد الاي ان تي اللي هو حتى هو نيت كنلقاوه مبرونشي مع لو برونش ار بي 0. يعني حنا نورمالمون لورلوج راه كناخدوه غير من هنا كناخدو لورلوج من هاد لي دو هادو، من هنا ناخدو لورلوج. يعني هادي قليل فين غادي نستعملو هاد لي زونطري هادي. يعني قلنا تسالي لونطري ولونطري d'interrupteur externe d'interruption externe. دونك اللي بغينا نعرفو هنايا كيما قلت لكم، راه لا طونسيون نومينال دو لاليمونطاسيون دو لا ميكرو كونترولور راه هي في سي سي كما قلنا. في دي دي عفوا، في دي دي كنعطيوها 5 ديال الفولت بلس 5 فولت، اي في اس اس كنعطيوها 0 فولت صافي. والميكرو كونترولور ديالنا كيمكن له انه اكزيكوتي لي انستركسيون بواحد الطريقه يعني خدامه مزيان، يعني ما تقدرش تكون شي ديفو ولا شي حاجه. نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.